هذه هي المقاتلة الشبحية الجيل الخامس F-22 Raptor، نتجتها الولايات الأمريكية المتحدة في 2005. والكونغرس منع به يبيع هذه الطائرة الشبحية هذه. يقدر ال pilote تاعها يشوف 360 درجة، 360 درجة، يعني الطائرة بصوالحها. عندها أسلحة يعني متطورة، تربط أسلحة متطورة، زيد فيها تقنيات التخفي عن الرادارات وكاع، وتمشي 2500 كيلومتر في الساعة، يعني deux machs et demi. هذه النار تشعل والحطب يطير. كاين دول طلبوا باه يشروها، بصح في 2016 قال لهم اودي غير نقزوا لنا هذا الحديث، تعاودوش كاع تهضروا بالهضره خويا. ايام ما بغاوش يبيعوا هذه، باعوا ال F-35، بصح ال F-22 Raptor قال له خويا عوم واسقشك، ما تعاودش تهضر نظر الهضرة خلاص. هي هذه راني وريتها لكم اليوم، راكم شفتوها كي تزخنا ودير القادره على المناوره، يعني طائره متطورة بزاف كاع، بزاف بزاف. بصح شتا هي؟ نقدر نطيحها بمقلع انايا كي تجي من جهة بوعمر منا ولا بالول، زوج حجرات بمقلع نهودها. راهم غالطين. هي هذه ال F-22 اخويا، اطلق عينك. وهذه السوخوي 34، هذا السوخوي 34 هذه داروا اول انتاج تاعها واول تحليق تاعها كان في 1990 من الاتحاد السوفيتي. هي راكم تشوفوا فيها فاني قاعدة تراك مش فاني، تمشي 1900 كم في الساعه، presque قريب deux machs هي، وترفد الصواريخ المجنحه، وترفد ثاني القناة الصواريخ المجنحه وغير المجنحه، وترفد القنابل، وعندها واحد ال mitrailleur شغل مدفع يتيري كيما هكا، راكم تشوفوا فيها تتقلب. كاينه هذه السوخوي 34 وكاينه السوخوي 57 من الجيل الخامس، ولا عندك هذه الرناكه اللي نظن الجيل الرابع، ولا هي خدموا الرواسه هذا الحية هذه فاني يبومبارديو فيها. فاني على بالك تقدر تكون قاذفه استراتيجيه، فاني عندها تهز ال tonnage مليح تاع القنابل. هي قاعدين السباق، على بالك الرواسه هما الغرب قاعدين في سباق. كاينين طائرات فاني كيما les Français هنا عندهم الميراج وعندهم الرافال وكاع، وكاين الاتحاد الاوروبي فاني عندهم التايفون، يعني متقدمين في الطائرات. وكاينين الصين فاني يخدموا الطائرات، الا انه زوج احنا اللي نشوفوا فيهم دائما نشوفوا في الولايات الامريكية المتحدة ونشوفوا في الرواسه عندهم الرنايك هادو، هاد الطيارات هادو الوعيلات هادو، حنا نسموهم الوعيل. هي راهم غير يطوروا، على بالك الجيل السادس ما نعرف الحقيقة كاع كي داير. الخادمين les Américains موجودين الجيل السادس هما والرواسه. هي المهم بغيت نوريكم هذا السوخوي 34 هذه، لو كنت تفوت على بالو من نضربها بمقلع نهودها. هي حاجة تفوتوا علينا منها ولا حيا كي انتي كي ال F-22 Raptor كاع ما نحلبوكش حنايا. هي ربي يحفظكم.